بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله، اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.